خويا الخبرة. يا. بالرجوله. قول نسولك لي. واحد السؤال، حيت مرحبا. اخويا هنا في ميريكان الماريجوانا عندنا مطلوقه. واسمح لي يا خويا، هذا انت راه شنو حميده. هذاك الا بغيتي تفهم البعد الرابع ديال الجن، يرونكم من حيث لا ترونهم. هذيك راه فيها ديك ال hypothèse bro. ولكن اخويا واحد المجرب زعما جربو راه يقدر يتسطى كاع. مرحبا بك اخويا في بودكاست ديال القر نسال ما فيه عظم. كيشرفنا انك كنتي معنا اليوم. Corecast. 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 واسمح لي يا خويا، هذا انت راه شنو حميده ال principe تعرف فيا. وراه ماشي حميده ال principe، ماشي شي حميده الستار. دابا شوف اسمح لي باش نناقشوا بعقلانيه. دابا انت بغيتي تشميعها من واحد الجهة وتسردها من جهة اخرى، واش حطني انا الوسط؟ ما مركشيش ديما استراتيجي. عاون نسردها اخويا. راني خويا الله دوش، واسمح لي راني مسحت بالفوطه. كيفاش ميعه وزيعه؟ بصح شكون راه شكون راه شوف ال concept بين عندك، شو عندك شي contrat لي مزيانه في ال domaine اللي كنفهم فيه، وبغيتي ندير لك évolution ديال شي، لا عندك شي business، لا عندك شي لعيبة، مرحبا. اما باش تطلق عليا عندك des putasses ولا des putes وتقول لي انا ندير لك لوماك عليهم، لا bro ما انت يا صاحبي سير ما لحيش هادشي. شوف اسمعني، واخا غنحترمك ودابا اسمعني، دابا انت ما غادي دير والو، غتبقى تفيق الصباح تضرب لي ديك الصباط ديال العراسات، تضرب لي ديك السروال ديال فهمتيني ال costume. ودابا عندي مشكل، اسمح لي. انا هادي والله ما والله هادي والله chance. اول حاجة نديرك في دماغك، ما كنلبس الصباط وما كنلبس السراول ديال التشو، والله ما نكذب عمرني نلبس. خدمتك يا الصقع، راه هادي راه خدمتك، راه هادشي باش توكل الوليدات، راه هادي خدمتك، واش ما غاديش تخدم في هاد الشيء؟ عندي خدمة هادشي، عندي un autre business، عندي خدمة ديالي يا bro. ما محتاجش انني نلبس الصباط القلاوي ونلبس لك سروال ديال التوب باش تبقى satisfait. واش عطيني شحال؟ 4000 درهم. Mais je suis pas satisfait جاكلين، راه انت غتاخذ 2000 درهم باش 4000 درهم نص ليا 2000 درهم ما كتمركش. وانت وجهك قاصح، انت ماشي فلوس، مالك ماشي فلوس، ماشي فلوس. لا اسمح لي يا خويا، ما فهمتينيش. انا كنهضر معاك بعقلانيه، ما كنهضرش معاك ب les sentiments، ما مشيتش شوية محسوس ومقيوس، فهمتيني؟ ما لا باش هي محسوس ومقيوسه bro عاد تدخل لي الشكل. عندي ال terrain، اسمح لي. vas-y لا vas-y دول. قول لي يا خويا. انا نقول لك اش بغيتي نقول لك. ما تنساش احنا في واحد البودكاست سميتو القركاست، شادين ال son انا وياك، l'invité d'honneur. مرحبا بك. لا بغيتي تعرفنا على الاسم ديالك هو الاول، راه باقي كاع ما سمعنا سميتك، l'âge ديالك، اللعيبات، باش نكملوا الحوار. اخويا مرحبا، شكرا اخويا، شكرا الاستضافة ديالي ليك اخويا. زعما انت الاستضافة ليك ليا، الله يحفظك ليا في هذا النهار اخويا. سميتي تاكوس، AKA نوت فلوجه، AKA برجر كينغ، AKA بوريتو. عندي انا اللي بغيتي تعيط لي عيط لي، انا عندي الماكلة. عندي اخويا تقريبا 25 سنة، باقي ما كملتهاش، قول 24 سنة. ساكن في ميريكان. صافي اخويا، هادشي اللي باغي. مرحبا بالجاليه المغربية، مرحبا بالجاليه المغربية المقيمه في الديار الامريكية. لنا الشرف انك تكون معنا في بودكاست القر نسالمه في عظم. كان الاولى مقدمه كان شوية في شكل وشوية طالعه، فهمتيني، اب طلع كش نقولوا. حبذا لو اننا نكادروا الحوار ديالنا ونعالجوا واحد المواضيع اللي كيكونوا بسيطة. مرحبا. وهذا الشيء المشاهدين اللي كيتفرجوا فينا، انا بغيت بعدا نقول واحد الحاجة. غنصيفط واحد ال clash لهذاك شو سميتو نزار السبيتي، كيقول لك انا لاجئ ما لاجئ، ما حنا ديار مقيمة في المغرب الطاليان. هذاك كذاب ومسطي وفيه schizophrénie وكيضرب البراوات في ترمتو. ما ديوهاش عليه الدراري، راه بنادم بصح ساكن في ميريكان، راه ساكن في ميريكان ما كيقولهاش. هذاك راه مسطي كيغوت انا ما نوضش ما نبقاش انا الصوصيط 5 دراهم البطاطا حدايا، وانا من هذاك الشيء تسطي الدراري ما ديوش عليه. كمل اخويا خريباطو. بغيت نقول لك اخويا، عندي لك اول سؤال: شنو هو الفرق المعيشي ما بين المغرب والولايات المتحدة الامريكيه؟ حبذا لو تقول لنا المدينة ولا الولاية اللي فيها. انا خويا ساكن في لويزيانا اخويا. لويزيانا، اللهم بان بارك. روج اخويا. يا زويون هذاك القنت. ساكن اخويا حدا، ما نكذبش عليك، ساكن ما تقولش خويا لي حدا تقريبا ولا ما شطيناش بالضبط، حنا صافي. اه صافي، المهم اخويا لويزيانا. كلشي عندهم زوين هنايا اخويا 100%. bien sûr. المغرب اخويا، المغرب اسمح لي، ماشي المقارنة ميريكان، ولكن المهم ميريكان باين احسن، فيها كلشي مزيان، لا ماكله، حنا نقولوا حنا الماكله، حنا نعطيو المغرب على الكسكسو والرفيسه، ولكن المهم ميريكان احسن اخويا، لا في ال burgers، لا في حتى شي حاجه، في كلشي، في كلشي، في كلشي. Yeah. حتى في السكس، حتى في البنات. Bien sûr، شو عندكم نتوما واحد التنوع خيالي من المأكولات، فهمتيني، وعندكم فهمتيني بزاف ديال كيش نقولوا هذوك اللعيبات ديال ماكدونالد، هذوك ماكدونالدز chicken، هذاك الشيء ديال ال chicken، نتوما عندكم انواع واشكال، عاوتاني ديال tacos، burritos، فهمتيني. ميدا chicken اخويا. روينه روينه عندكم. وكي قلتي الدريات تا هما تنوع بزاف. لا، دا زيدان الدريات. غيزه تما. وهي حتى واحد ما طلقش مع واحد الربعه، انا كنت عاقت لهم اصاحبي، انا دخلت في محا حتى انا نوضت لهم، راه النص في البلاد كنت غنديه لهم انايا صاحبي، راه ما عارفش انا قيصر، راه الموت درت لهم هنايا والله. طلقوا معايا واحد الربعه، قال لك بغاو يكريسيوني، انا كيف فهمتيني 2 متر في الطول، zéro body fat، كانت تريني، كنوض الصباح كندير ال footing، كنبدا بالقهيوه كما خلا واحد العروبي كنت مدابز معاه، قال لي كناكل السلامون، انا كناكل اخويا ال saumon مع شوية l'avocat، وكنديرو اخويا في ديك ال pain de mie وكنسخنها اخويا وكناكل داكشي، كنوض وكنخرج نتريني. وهي واحد القحاب، سمحني الا خصت الهضره، تلاقاو معايا واحد انا خذ الربعه راحتك. ومعاهم واحد الدريه، وطبيعه الحال اخويا ملي كان انا مسلح، واسمح لي اخويا، انا كنت كندير ال footing وقفوا عليا. اسمح لي، انا بغيت نسولك شنو هو السلاح اللي عندك انت؟ عندك شي 9 ملم؟ اش عندك؟ 9 ملم اخويا. 9 ملم هي اللي ساهله ياك؟ هي اللي ساهله في ال manipulation ديالها. هي سهلة في تقدر تقول لنا ال manipulation. ال chambre ديال شحال كشي من قرطاسه؟ 19 قرطاسه اخويا. Double charge هذا ولا charge واحد؟ La charge default ديالو اخويا. Default، هذا par défaut خارج. كنت كنصحاب انا 9 قرطاس. لا، 19 قرطاسه حتى اخويا، Glock 19 X اخويا. اه، قول لي ال série الاخر، فهمت. شحال تقريبا الثمن ديالها شما؟ تقريبا شي 800 دولار légal. Légal avec permis، avec permis. Avec permis، الا كنتي تاخذها illégal ديك الساعة الثمن كيطلع. كيطلع، كيكون طالع. دابا انت خايدا، ما علينا، نساو هاد اللعيبة ديال les armes. هذا واحد السؤال curieux، كيش نقولوا curiosité. اه اخويا. وحنا في المغرب هنا عندنا حنا مضايه عيد كبير دابا كدير 75 درهم، كيذبحوا بها الناس الحواله وكيضربوا بها ريوسهم ولا كتكون شي مضاربه. وخرجوا لنا قانون جديد بعدا في المغرب، خصني نقولوا لك، هو الفصل ديال 507، اي واحد حامل سلاح ابيض سواء علنا او مخبيه، العقوبة السجنيه كتبدا من 5 سنين حتى ل 10 سنين، ولا مشى تكريسا بيه شدوه كيكريسيو عندهم ضا من 10 سنين حتى ل 100 عام، وكاين اللي فيها الحالات اللي فيها المؤبد. دابا فصل 507 ديال الشغب وفصل 509 ديال السلاح الابيض. مشكلة هادي. خصك ديرها في راسك. في المغرب. يا. هي ودابا حيت كنظن حتى على ود الكره والتخربق ديال فيفا، ياك؟ Yeah، لا، عندنا حنا des ultras واللعيبات، دوك المشجعين شوية agressifs، ما نجيش بعضياتهم، يكون واحد les conflits بيناتهم مبروك، يبداو بالاسلحة البيضاء على الروينه. دابا تخيل معايا، دابا انا كنفكر كون كانت United States كيف فهمتيني مرخصة الاسلحة البيضاء، الاسلحة اللي هذوك les armes à feu ديال فهمتيني مخلين كيشبعوا بحال هكا في المغرب، تخيل ما واش غيبقاو بنادم عايش وغيبقى بحال لا والو، ما كنظنش. وفي غيدين مو تسمع طا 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 طا. الاوزي واللعيبات. تلقى اي عروبي هاز AK 47 اخويا، تهضر معاه جوج كلمات يتيريك على وجهك. يتيري ديك طر تقعد. علاش اخويا؟ حيت اخويا نصبتي عليا في الحوليه، ديتيها لي اخويا بنص الثمن، غيقتلك هكاك اخويا حيت هو. والله هادي الشباب والشابات ونيت هادو ولاد القحاب ديال هاد السماسريه، ما عرفت شنو اللي كيحووا بنادم في الحولي. لا، لا، راه ماشي هاد ال domaine ديال هادشي ديال الاغنام اخويا طاكو، صافي باش نفهمك. دابا المغرب عندنا اخويا واحد ال parasite دخلت جديدة من 2000 و. 18 19 هاد ال parasite معروفة بالشناق. دابا اي واحد عنده شوية الفلوس كيحتكر اي سوق بغا. باش نديرك في دماغك، دابا هاد ال parasite ملي دخلت للاسواق كلشي غلا من وراء 2020 كورونا اللعيباش. بنادم العادي اللي كان كيشقد قفة، فهمتيني، 100 درهم، حس بان القفه ما بقاتش 100 درهم، قاد خاصو 350 400 درهم باش يجيب هذيك القفه ديال 100 درهم. هنا المشكل كي، فهمتيني، هنا المشكل اللي صعيب. Forecast.